وكانوا داونا لواحد الكرفي، واحد الكرفي فيه تماره. وعرفتي ورزازات في الصيف كي كتكون، وداك l'hangar ديال الحديد، الناس اللي مدوزين ورزازات راه عارفه تتكون العافيه العافيه. وحنا داونا لذاك الكرفي، وداك الكرفي عذبونا، دوزو عنا العذاب الاليم العذاب الاليم. المهم انا رجعت صافي، تلقونا، مشيت من داك الكرفي، نقيت حالتي، رجعت. كان عندي واحد التليفون هو اللي مصور به دوك التصاور اللي كنلوح دابا، دوك التصاور اللي كنلوح دابا. كان عندي واحد التليفون فيه غير الكاميرا اللي مزيانه، فهمتيني، فيه غير التليفون وكان كاميرا خاريه، التليفونات ديال داك الوقت، التليفونات ديال داك الوقت، غير الكاميرا اللي كنصور بها، راه نيت ديك qualité ديال التصاور اللي كنلوح ديال داك التليفون. انا دايرو في الجويب هنا ديال واحد القميجه، كانوا عاطينا واحد الشورت ديال الهنود وواحد القميجه ديال الهنود في الباج، عاطينها لنا في stage ولابسينها. انا داير التليفون في داك الجيب. دابا المشكل حنا في داك l'hangar حدايا واحد خونا، اكشا لكم واحد خونا هنايا من النواحي ديال ايتشي لعبه حتى هوايا، وحدايا هنايا واحد الدري ولد كازا، وحدايا واحد الدري ولد تماره، واحد الدري ولد سلا، واحد الدري، المهم مخلطه الدعوه، الدري ولد بني ملال مراكش، مخلطه الدعوه. المهم انا باش درت التليفون هنايا نعست صافي، غيبت مع العيا، كنت في الكرفي مدقدق، نعست. شنو عاطينا واحد الليتكو، ماشي تا paillasse، غير واحد الليتكو بحال ديال الاسعاف. نعست في داك الليتكو غيبت، تنفيق تندير الجيبي تلقى التليفون ما كاينش، نصبوا عليا في التليفون، سرقوا لي التليفون، سرقوا لي التليفون، مشى تهز التليفون شي واحد ضربو مشى. انا جايكم القصة باش ما نحركش لكم المراحل. انا خوتي درت بطبيعة الحال حنا في ديك ال chambre، في داك l'hangar، باش كنكونوا سالينا ال service في اوقات الفراغ، كل واحد شنو كيدير، واحد كيلعب كارطا، واحد كيكمي الجوانات، واحد كيكمي الكارو. هذاك خونا اللي حدايا اللي ود ايت شي لعبه كيبقى يقرا القران وكيصلي، والله خوتي ما تنكذب عليكم، كيصلي وكيقرا القران، عنده واحد القران صغير. حنا راه مقشبين، هذا يتساب مع هذا، هذا يشد في هذا، هذا يطلع على هذا، هو شاد واحد المصحف صغير وكيقرا فيه. ودابا الهضرة اللي كندوروا عليه حنايا، فلان الله يعمرها دار، فلان دريويش، فلان رجوله، فلان الله يعمرها دار، انسان دريويش داخل سوق راسو. هذه الهضرة اللي مدورين عليه. اسمع، تندير التليفون قلت لكم ما تلقاش، تندور وانا نقصد المدن، قصدت واحد الدري والتماره وانا شنق عليه، قلت له فلان انت والله خويا الشافعي ما انا اللي ديت لك شي حاجه، والله انت قلب السيكار، قلبت ودزت عند واحد الدري تا كازا تاع شي ليه، والله خويا عبد الله ما دات لك شي لعبه، بالله انت قلب. وبقيت كنقلب تما تنقلب، قلبت ثاني واحد الدري وتسلم ليه، عرفتي قلبت هذوك اللي يقدروا يديروا شي حاجة وانا نسخط. وداك التليفون كان مونسني، كان مونسني بزاف. كنت كنخدم بداك، كانت ديك الساعة ايامات zéro فيسبوك، كنخدم به ب zéro فيسبوك، كنحارب به الملل، كنبقى نشد به مرة zéro فيسبوك وكنبقى نلاهي فيه الوقت، كنبقى نقرا داك المقالات داك الشيء في فيسبوك، كيتلف ليا 16 كيلاهي تيونسني. كتسترقع تقولبوني والله ما نخليها فيهم برا. سير ايام جاية شي سيمانه وغنمشيو نتعشاو في ال réfectoire، غنمشيو نتعشاو في ال réfectoire. بقيت العشاء غنتعشاو في ال réfectoire كما قلت لكم، غنمشيو للمطعم وهما يقولوا لنا دايرين الحريره. قالنا والله ما جبتو واحد ال bouteille، واحد ال bouteille هو واحد ال غراف كيسقف واحد البيدوت الحديد، اي عسكري عنده، اي عسكري مغربي عنده داك ال bouteille، bouteille غراف والبيدوت الحديد. العسكر راه عارفين هاد ال bouteille هذا ديال البيدوت الحديد اللي كنمشيو به ال champ de tir. قالنا والله ما شفتو داك ال bouteille داك اللي كيلصق في البيدو، والله الا خديتو الحريره. وفاش غتاخذوا الحريره؟ واش من حريره؟ واش هذيك حريره؟ واش هذيك حريره؟ عرفتي واحد الحريره كي دايرة؟ اخويا اش غنقول لك، هو حق الرب الا ما عطيتها غير ديك المطيشه، ديك الصوص، ها مطيشه طيبة وصافي، فهمتي؟ اش من حريره فيها والحمص صافي، مطيشه والحمص دايرينها وعطية البنادم ياكل الحريره، كيقولوا هما تيسميوها الحريره. المهم مسمينا الحريره. قالوا لنا والله ما شفتوا داك الغراف ديال الحديد الا ديتو الحريره برا، ودايرين شي بيضات مسلوقين تيعطيو جوج جوج لواحد، تيعطيو جوج بيضات لواحد، نيت راه شادين بجوج بيضات معاهم. ما علينا، ولا نقول دايرين بيضات بروشين، نمشي نجيب داك الغريريف ديال الحديد، ماشي مشكل. واخا التسخسيخه ما بين ال réfectoire وال chambre كاينه واحد الطريق، قلت ماشي مشكل، نعض في اللحم الحي ونمشي، راه فيا الجوع، بلا ما نمشي لل foyer تاني خاصني نشري من الفلوسي ونبقى نخسر، نتعشى مع دير امهم باش ما عطا الله. والستة العشية كيعطوك العشاء، مورا 6 ما كايناش الماكله، يعني الا ما نقصتي السلتي كنا كنقزو السور باش نجيبو الماكلة الى ال foyer كيسد بكري ديال الورزازات، كيسد مع شي 7 8 تيكون سد، يعني خاصك تنقص السور، تنقص السور وتنقص تمشي لل centre ديال الورزازات لمدينة ورزازات باش تقدم تاكل تسلت، ولا شدك العساس يعطي لامك قتلات العصا. الا فهمتي خاصك تنقى السور وما يشدكش العساس باش تمشي انت تشري ما تاكل وترجع. المهم داكشي اللي كاين، مشيت انا رجعت لل chambre باش نجيب داك ال bouteille ديال الحديد، وانا نلقى داك الدراري اللي قلت لكم. هادشي راه التليفون راه مشى ليا، انا راه التليفون مشى ليا السيمانة اللي دازت، تنعاود لكم. وانا نلقى داك ال sac ديال داك الدري اللي حدايا، داك اللي كيقرا القران وكذا، لقيتو هكا حداه ومحلول شويه. قلت هاد العشير هذا ال sac ديالو محلول. انا داك البيدو ديرو في ال sac marin، ديرو في ال sac marin ولتحت. انا هز ليه ديك ال bouteille ديالو، نمشي نشرب فيه الحريره، وتيجي ونقول له راه جديت لك ال bouteille ديالك، راه ما يقول والو، هاني دريويش. مشيت بهاد النيه، شوف راه النيه زوينة ديالي، النية تتغلب ديما، نيتي تخرج ودقتي تبنج. حليت ال sac اخوتي، بغيت نهز داك ال bouteille واش نقلب، لقيت تليفوني مدفون لتحت. قسما بالرب لقيت التليفون ديالي دافنو لتحت، دافنو لتحت وطافيه. ولحسن الحظ انه هو كان من النوع اللي ما كيسلتش، يعني مع كيقرا قران وكيصلي، كان من النوع اللي ما كيسلتش، يعني ما كيسلتش، ما كينقص الصور. كون كان من النوع اللي كينقص الصور كون صرف وجابو حشيش ولا شي حاجه. جاب الله انه هو ما كيكميش وماشي من النوع اللي كيسلت، ولكن الصلاة والعبادة وما كيزقلش، الدق والسكات. لقيت التليفون تما ديالي كان جبته، والله الا تليفوني عنده ولد الحرام بالله. ياك انت هكا وكدير هكا. شتي التليفون بحال هكا، نعيط واحد الدراري تا هو تحياتي من المنبر. قلت له فلان اجي، قلت له شنو كاين شنو كاين شنو كاين؟ تليفوني كان مشى لي خونا. قال لي ويلي، قال لي ولد الكلب. قلت له واش خاصك شي pièce في l'armée؟ قال لي راه خاصني. قال لي جبالي. ويبدا خونا كيفاي فيه فاي فيه، هز داكشي اللي خصو مشى. مشيت انا هزيت ال bouteille وتانا ديت ال bouteille ديالو، مشيت ما رديتوش ليه، والله ما رديتو ليه. نجيكم الصراحه، ودار لي تليفون ما رديتوش ليه، غير زكاره وتدي لي تليفون وكنتوانس به. وكل ما قلبت دابا غير النية قلبت، انا كانت نيتي غير نشرب الحريره في ذاك ال bouteille وردوا ليه، ولكن ملي لقيت تليفوني مدفون تما والله ما رديتو ليه. ما علينا، مشيت شربت الحريره مع راساتي، تعشيت، رجعت انا نرجع ونلقاه مكشكش. جا هو ومكشكش، وقلبوا لي صاكي، شكون قلب لي صاكي كدا، هادي وحشومه، انا ما كنتعدى على حتى واحد. داير لنا فيها ياسين العماري، ودوك صحاب ياسين العماري هما اكثر وحدين مقودين. قصدك ياسين العماري اكثر وحدين مقودين هما صحاب ياسين العماري. داير لنا فيها ياسين العماري، اشكون كدا وهادي، ولا ما كنتعدى على حتى واحد وكدا، وداخل سوق راسي وحشومه عليكم. وانا نقول له ويلي اخويا مالك، واش داوك شي حاجه؟ قال لي اخويا راه فايوني، داو لي ال sac كدا وهادي. قال لي راه ما عرفت شكون اللي شفرني. قلت له اخويا اقلب مزيان، قلت له راه التليفون ديالي انا راه كان مشى لي وراه لقيتو. قلت له ظلمت عباد الله، قلت له راه لقيتو غير تحت ال paillasse، غير تحت ال paillasse في واحد القنت، فهمتيني، ومخشي تحت ال sac. قلت له تحت ال sac ديالي. قال لي ويلي لقيتيه؟ قالها بواحد الطريقة ويصفار. قلت له لقيتو ها هو. عرفتي هو يسقل، ما قالش لي ديك اللعبة ديال راه كان في صاكي وهزيتي ليا، ويسقل صافي ويسكت. قال لي اخويا العجب، قال لي انا نقلب مزيان نشوف ما ربما راه داو ليا. قال لي واحد البيدو ديال الحديد وداو ليا واحد شغل ديال مو هذاك ال casque. المهم قريت اخونا اللي عيطت له فيا، قلت له اخويا قلب، قلت له قلب راه غيبان يبان. قلت له هذا stage، راه حنا في stage، فين حدو هذاك الشيء ديالك انت معلمو؟ قال لي راه معلمو. قلت لي لا بان لك راه غيبان لك، لا بالك شي واحد دايرهم ولا شي واحد عنده ولا هادي، غفلوه وقف عليه صافي. تاني وانا نصمك عليه صافي، هو يجلس هو يتكاموفلا، جلس في ال paillasse ديالو هو يبقى كيشوف سراش معاه، فهمتيني، سراش معاه، وما قدرش يقول لي، وبقى كيشوف فيا بواحد النص عين وما قدر يقول لي حتى لعبه. ولكن بقيت حاضي معاه stage كامل حتى سالينا stage، بقيت حاضي معاه والو، البق ميزاق. وتخيل معايا هذا راه تيقرا قران يا صاحبي، راه مابقاش تيقرا، فهمتي، ماشي زعما كنسبوا الناس ديال الدين، ولكن الاكثرية دوك اللي سبحان الله، ولا انا شوف ولا دوك كيكونوا شياطين ولا الله اعلم. الاكثرية كيوقع لي معاهم هاد البلانات هادو تيكونوا ياسين عماريات، كيدير راسو ياسين العماري وكذا وادي وادي، وفي الاخر كيخرج منه العجب، كيخرج منه العجب يا صاحبي، كيخرج منه اكبر منافق، كيخرج اكبر منافق. مشكلة بحال واحد خينا عاوتاني هاد القصه، هذيك القصة هذه كنا في la base ديال بنكرير، وانا حاط صورتي في الواتساب، واسمع حاط صورتي في الواتساب، وشوف دابا راه بنادم راه مسطي دين امو. وواحد خونا ود اكادير، اسمع وتحياتي الناس اكادير، اكادير ناس زوينين، ولكن هو ما عرفت كيفاش دار هاد ال geste. هز التصويره ديالي من الواتساب تيليشارجاها ومقاد بها واحد الصفحة ديال واحد، مقاد بها واحد ال compte ديال faux compte، بارك يهضر مع البنات وكيهضر مع بهم وكيهضر، هو حق الرب الاله ودايرها. وانا كندخل غير par hasard، كندخل بحال طلع ليا هو، تنقول شكون هو اللي داير تصويرتي؟ تطلع ليا خونا داير تصويرتي، وانا نهضر معاه حتى انا صوبت faux compte كريتو على قبله، وبقيت سارح وكذا كذا، تلقيتو ولد الحرام، ها ال paillasse ديالي انا هنا، ال paillasse ديالو ليه، وبارك بارك عايش مع الدريات بتصويرتي. وهضر مع هذا، راك تلقى شي فلاشات كيديروا العسكر والتعميم لغة الجهلاء، غادي شي فلاشات راه ما فهمتش، ما يطيحوش على البال. وباك تيهضر هو بالتصويره ديال، ويقدر دابا ينصب على شي وحده ولا يدير شي ستون على شي وحده ولا يدير شي، وفهمتي، ولا شي وحده يحقدها، شي وحده تهز ديك التصويره وتحطها تقول لهم هذا وكذا، وانت راك ما فراسك ما يتعاود، انت دريويش، انت ما فراسك كاع ما يتعاود، ما عرفتش شنو واقع، غير النيه، غير النية حصلاتو. تلقى واحد دير تصويرتي او شكون دير تصويرتي، تندخل طان طان او وانا ندير faux compte انا ديال البنت وندخل باش قلعتو انه هو راه بقيت سارحو سارحو تعرف هو، ونوقف عليك ديال الرجوله، هو يتصدم قال واسمح لي اخويا الشافعي، قلت له سير تقود، سمع، انت ما كنت في راسك، انت ماشي زوين ولا شنو، انت ماشي زوين ولا انت خايب، فهمتي؟ بقيت طانز عليك، تبقاش تعاودها. قلت له مرة اخرى نغلط فيك، يقول لي اسمح لي، فحصلته ديتو قيطي. مشكلة والله الا مشكله، بالله قسما بالله اخويا سفيان ما كنتلقى لك وحق من بعث محمد الا بنادم هز التصويره ديالي ودير بها faux compte، يلا قسما بالله. شوف واش بغى يشوهني، نقدر نكون انا ما زوينش، شوف هو واش خايف يتشوه وقال اجي نشوه هذا الكيدار هذا. راه كاين اللي مريض، كاين اللي مريض بهذا السم. نقولوا اسيدي انا ما زوينش، انا خايب، ما فيا ما يتشاف، ولكن راه هو دابا غير بغى يفيريفي بيا، بغى يفيريفي بداك ال compte باش غيهضر مثلا مع البنات ولا مع شي واحد، يعني غتقول هذه راه شخصية حقيقيه. وانا خويا ما كنهضرش كاع، ما كنهضرش انا كاع، ما كنكثرش ديك الهضرة كاع، وداير التصويره ديالي قسما بالرب الاله. تحياتي لكم الاخوان خوتي. شكون اللي دخلنا البوتات؟ هذا اللي دار لنا البوتات هذا، الله يحفظك الكامورا، تحياتي، الله يحفظك اختي ولا اخويا، تحياتي لا كامورا، تحياتي لك، تحياتي لكم كاملين. ها لا كامورا قالت لي انت زوين، قولها لهم اختي، قوليها لهم، قولي لهم راه تيحملونيش هادو، راه تيحسدوني شي وحدين، شي بلانطو واش كيحسدوني. مرحبا خويا مغربي في ميرانو، مرحبا، تندخل عندك اخويا العزيز.